الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد رئيس الحفل الكريم وحضرات الحكم وزملائي في الدرس إني أريد اليوم أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة حول اللغة العربية وأهميتها. يا أحبائي، إن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان وعلمه البيان وأسبغه بنعمة النطق، وهي نعمة عظيمة جليلة من الله عز وجل، وأفهمه ذريعة النطق وطريقته فيبين بها الإنسان عواطفه ومشاعره، أحاسيس القلب ودقائق النفس، دواخل القلب وخوارج النفس. إنه يشاهد الكون وما فيه فتعلق المشاهدات ويرتسم له التأثرات في صفحات الذهن فيظهرها بهذه الطريقة من النطق، إن لم تكن فيخلق الإنسان ويزنق. وأشار الشاعر إلى أهمية اللغة فقال: بقدر لغات المرء يكثر نفعه، وتلك له عند الشدائد أعوان، فبادر إلى حفظ اللغات وفهمه، فكل إنسان في الحقيقة إنسان. يا أحبائي، إن الإنسان من الأبد اتخذ لتعبير الأحاسيس وتقديم المشاعر لغات مختلفة في الأزمان المختلفة. اتخذ أحيانا لغة رومية، لغة سامية، لغة كلدانية، لغة عبرانية، لغة لاتينية، لغة إنجليزية، لغة هندية، لغة عالمية، لغة محلية، وما إلى ذلك من لغات العالم، أن كثيرا منها بادت وهلكت، أنسيت وطويت، فنيت وغابت، حتى لم يبق ذكرها وأسماؤها، وكثير منها أوشكت إلى الفناء والزوال، وأوشكت إلى الهلاك والخراب. يا أحبائي، لكن لغتنا العربية بقيت وتبقى إلى الأبد، دامت وتدوم إلى ما دامت السماوات والأرض، خلدت وتخلد إلى ما تعاقب الملوان، لأنها لغة معجزة، لغة إلهية، لغة خلقها اللطيف الخبير، لغة حية متدفقة، لغة لطيفة، لغة عميقة، لغة عجائبها وغرائبها كثيرة أكثر، لغة دقائقها ولطائفها واسعة أوسع، لغة نواحيها وجوانبها شاملة أشمل، لغة أصولها وضوابطها قوية أقوى، لغة سلاستها وفصاحتها فصيحة أفصح، لغة بليغة ممتازة، لغة عقلية قياسية، لغة قادرة على تبيين الأفكار تبيانا تاما، لغة واسعة كتاب الله لفظا وغاية. وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما زغت عن آي به وعظام. من قصيدة للشاعر المصري الحافظ إبراهيم. يا زملائي، إن هذه اللغة لغة سامية راقية، لغة أنزل فيها الدستور المعجز، إنا أنزلناه بلسان عربي مبين، لأنها لغة نبوية، لغة إسلامية، لغة دينية، لغة عبقرية، لغة لا تنفذ ضغائرها، لغة يتكلم بها الملائكة، لغة ينطق بها أهل الجنة، لغة يسأل بها في القبر والحشر، لغة خصائصها وفضائلها لآليها وجواهرها لا تعد ولا تحصى، لغة لا يقابلها ولا يدافع
وقال الثعالبي: من أحب الله تعالى أحب رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، ومن أحب الرسول العربية أحب العرب، ومن أحب العرب أحب العربية التي بها نزل أفضل الكتب على أفضل العجم والعرب. فيا زملائي، يجب علينا أن نتخذ هذه اللغة السماوية الدينية، وهي مسؤولية أساسية لنا، مسؤولية إسلامية دينية، التغافل عنها خسران عظيم وعاقبة وخيمة لنا. فندعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لتعلمها وفهمها ونشرها في الآفاق إلى آخر الأنفاس. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.